احنا كده بنعمل ايه؟ بننشط الخلايا بتاعه الفروه بتاعه المكان ده. بصوا هتوصل معاكم الاحمرار اللي انتوا شايفينه ده، باينه عندك الاحمرار؟ اه. طيب على قدر الامكان تخلي، اهو انا عارف ان هي بتوجعك، معلش، بس هتجيب نتيجه ان شاء الله. الكلام ده مش في يوم وليله بيحصل، الكلام ده يعني على الاقل يوم ويوم بنفس الطريقه هتعملها، هتلاقي دلوقتي بعد ما هو بيعملها تلاقي فيه حرقان. اه، في حرقان مش قوي. تمام. لو انت ما حسيتش بدرجه حرقان هتعمل ايه؟ هتحاول اللي انت تتك عليها اكتر، تخلي المسامات تتفتح، زي شوف اهي كده بدات تبان قدامكم. دوس في النص عليها اهي بدات تبان.